كان دارين تحلوها بتحلوها، وكان دارين تعقدوها تعقدوها. ما تقولوا كده، ما تقولوا ما عندكم مسؤوليه. احنا زمان عشنا في البيئه بتاعتكم دي، وبنعرف العمده وبنعرف الشيخ وبنعرف قيمته. الدار الحكمه بيمشي للعمده او بيمشي للشيخ. الدار الراي السديد بيمشي لرجل الاداره الاهليه. الدار يونسوه في النسب، الدار يونسوه في شنو؟ بيمشي لرجل الاداره الاهليه، لانه دي الحكمه وده الرشاد وده بيت الموعظه الكبير. هذا الان انتوا زي زمان في اختلال يا جماعه، خلونا اصلا لا ننكر في الاداره الاهليه دي في اختلال. واحده من الاسباب من الاختلالات الكلام اللي تحدثوا فيه الاخوه اللي سبقوا، هذا التناسل انا في رايي انه اصلا ما مبرر. وتيسيس قبل 89 كانوا ممنوعين انه نعمل اي عموديات او مشيخات. من 89 بعد ذاك الحكايه جاته. امشي المعسكر بتاع الدفاع الشعبي بديكوا عمده، امشي الجهاد تعال ناظر عديل. الحكايه سيست، ولا يوم الليله الناس شغالين فيكم سياسه. اسكت الكلام ده ما تنقلوا. ليه يوم الليله الناس شغاله سياسه في الاداره الاهليه؟ وطول ما الاداره الاهليه دارت تشتغل سياسه ودارت تميل يمين ودارت تميل يسار لن ينصلح هذا المجتمع، ما لن ينصلح هذا الاداره الاهليه. لذلك يعني احنا يعني نوصيكم بانه يا جماعه الاداره الاهليه دي اقلعوا الصوت السياسي ده، واقلعوا الخطاب بتاع الكراهيه والعنف، والسياسه دي لا تدخلت لكم الكلام ده عشان ترجعوا تاني تبنوا اللي انهدى. طيب في نقاط سريعه جدا في الجوانب اللي ما علقوا عليها الاخوان كده. الناس اتكلموا عن انتشار السلاح، وانتشار السلاح ده في جنوب كردفان بس، هو صحيح واحد من اسباب المشاكل في كل السودان او معظم مناطق السودان، او على الاقل المناطق اللي كان فيها حروب او متاثره بالحرب. احنا بنقول دائما في خطه شامله لجمع السلاح، لكن الحل الحقيقي طبعا يا جماعه انه يكون في جيش واحد. غير كده اصلا شفتها تقول لي جمع سلاح ولا غيره ولا غيره. يكون في جيش واحد، الترتيبات الامنيه بتاعت طرف السلام تتعامل الدعايه جديده لحياه جديده. بعد ذاك ما في زول بيشيل سلاح موازي لسلاح الجيش، وفي زول عنده دوشك، وفي زول عنده شايل له RPG في توك توك. ده كله طبعا كله مخالف للقانون. يعني سلاح حتى هو موازي يمكن يفوق حتى يعني ينفتح وحداتنا في بعضهم. لكن الى حين ذلك ما حننتظر طبعا في لجنه عليا لجمع السلاح، برضه ما حتقدر مع الظروف المعقده وهي شغاله من 200 من زمن النظام اللي فات اللجنه العليا لجمع السلاح.